a stain. I know I walked away. Had to find the person I'd become. You should go back home, go back home, go back home, go. It's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong. البرد والثلج وشفتوا كيف ما بانت لكم في التقديم ديال لا فيديو. الموضوع ديالها باين. غادي نهضروا اليوم على ليفير في كندا، على الثلج، على كيفاش كنعيشوا، اشنو كنلبسوا، شحال لا طومبيراتور، كيفاش كندوزوه، شنو هما الامور اللي مختلفه، شنو هما لي غالير ديال ليفير، شنو هما الحوايج الزوينين في ليفير. بون غنهضر لكم غروسو مودو على ليفير، نحاول ندوز على كاع لي بوين اللي كيهموا ليفير كنديان، باسكو ليفير كنديان راه كتفكر فيه كتخلع. نتمنى ان هاد لا فيديو تعجبكم. قبل ما نبدا نوبلي با ديروا لي ابوني، لايك، ديروا لي لايك، بارطاجيو، المهم حاولوا تفاعلوا معايا، بوزي موا دي كيستيون، راه كنجاوبكم، راه جو سوي اكتيف في لي ريزو سوسيو. بون الموضوع ديالنا هو ليفير كنديان، كومون اون سورفي ا ليفير كنديان. بون كتقدر بعض المرات تكون ما عليك ما بيك، كنتي في اون جورني عاديه، الصيف يلاه بدا كيسالي، كتصبح واحد الصباح كتقدر تلقى راسك تتشوف المنظر، كتحل الشرجم كتلقى هذا المنظر هذا. Here I am. Know it's been a while. I was in denial about my love. Here I stand. I know I walked away. Had to find the person I'd become. You should go back home, go back home. وبعد المرات كتقدر تلقى عاوتاني كتفيق وتلقى طوموبيلتك بحال هكا. Here I am. Know it's been a while. I was in denial about my love. وبيان سور هادشي كامل بلا ما نهضروا على تماره ديال الثلج وديال باش ديغاجيه وباش تحيدو. مهم اول حاجه بعدا غادي نهضروا فيها هي لا طومبيراتور. لا طومبيراتور اللي كتكون في ليفير اون جينيرال كيبدا من نوفمبر. دابا انا هذا العام الثاني ديالي هنايا، العام الفايت سيتي باغي، كيبدا من نوفمبر، فان نوفمبر. هذا العام بدا فيغ 15 نوفمبر وكيمشي حتى لفيفريي مارس. دونك دائما فاش كيبدا في الاول تيبدا شويه مجهد، تتجي اون طومبيت دو نيج. هاد لي طومبيت دو نيج ما تيكونوش دائما، خاصكم غير تعرفوا بعدا بلي الثلج ما تيكونش شاك جور، باش ما نخلعكمش وما تخلعوش، باسكو اللي كيسمع ليفير كنديان راه ما تخيلوش راسكم دائما لابسين دي مونطو قداش، دي بوط بحال لي زيسكيمو، طاقيات كبار ومازالين كترعدوا. لا، ما نخلعكمش نهائيا، احساس زوين. هنايا tout est aménagé pour هاد لو فروا، que ce soit الحوايج، que ce soit الديورة، que ce soit les magasins، les écoles، كلشي aménagé pour. دونك الناس عارفين بلادهم depuis longtemps et les comme ça صوبوها على هذا الاساس. دونك ما عندكم مناش تخافوا. الناس اللي جايين اللي يلاه غادي يجيو، اللي ناويين يجيو، توكلوا على الله. جيتي في ليفير جو زوين، سورتو الا كان تيعجبك لا نيج وكيعجبك هذا الجو زوين، فيه واحد الراحه النفسيه، باسكو كتشوف دابا انا كنصور معكم وقبالتي واحد المنظر كلشي بيض كلشي ثلج. داك البياض الساطع اللي كيريح لك نفسك، تعطيك واحد الراحه زوينه. بون نرجعوا لا طومبيراتور. لا طومبيراتور ماشي دائما كتكون ديك موان 30 موان 40 موان 20 اللي كيكون فيها البرد. كتقدر تجي في هاد لا بيريود ديال ليفير، تقدر تجي واحد 3 4 5 فوا كاع، ما كتكونش شاك جور. نيماجيني با انكم اون فوا غادي تجيو لكندا راه سا فا ايتر طول طون دو موان 30 دائما داكشي كاز وبارد. لا، كتكون قليله.
لا température نورمال اللي كتكون durant l'hiver هي -10 -15. quand je vous dis -10 -15 راها c'est-à-dire que la température مزيانه. حيت -10 ديال كندا ماشي هي -10 ديال بلدان باغ اكزومبل اخرين ما عندهمش ما موجدينش راسهم ليها، ما عندهمش اش كيقولوا البنيات التحتيه، ما عندهمش داك البنيه التحتيه باش يوجدوا راسهم باش يستقبلوا هذيك لي -10 ولا -15. هنايا -10 -15 سي لا نورمال فريمون. كتكون اون تمبيراتور لي مزيانه، ما كتحسش بالبرد، ما تيكون والو، كلشي مزيان. لانكونفينيون اللي كيكون واللي واعر واللي انسوبورطابل الواحد ايفيتي يخرج فيه او ماكسيموم هو فاش تيكون الريح. بحال دابا تكون -15 زائد الريح فيه شي 48 كيلومتر باغ ولا 50 كيلومتر باغ وجاي من لو نور، لو نور است، لو نور ويست، ولا هذا كاع اللي جاي من لو نور تيكون البرد بارد فريمون. ديك الساعه نقول لك كتكون مغلف بارطو باين فيك، غير باغ اكزومبل النيف راه نيفك تيطير ما تتحسش به. ولكن بيان سور في هذا الوقت راه ما عندكش علاش غتكون برا نهائيا. غتمشي تكون يا في دارك والدار شوفي، يا غتكون في الخدمه والخدمه شوفي، يا في الطوبيس والطوبيس شوفي، يا في المترو والمترو شوفي، يا في شي مول والمول شوفي، تو تي شوفي. دونك خرجتي لو بوس بالوقت، ما غتخرجلوش ساعه وانت كتسنى فيه، لا غتخرج له بالوقت. خرجتي للمترو غتخرج له بالوقت. تو تي بيان اورغانيزي، ما عندك لاش تكون على برا بور سوبورتي هذاك البرد. دونك بارابور لا تمبيراتور كيف قلت لكم مره اللي كتكون ديك -30 -40 مره جوج في لا بيريود ديال ليفير. كاين واحد الحاجه اخرى اللي مهمه خاصكم تعرفوها، كاين اون ديفيرونس ما بين لا تمبيراتور افيشي سيتادير اللي كيعلنوا عليها في لا ميتيو اي تو، و بارابور لواحد لو فاكتور اللي كيتسمى لو فاكتور ايوليان. اولا نشرحوا لكم هو لو ريسونتي. كيقول لك افيشيا باغ اكزومبل -15 ولكن لو ريسونتي سي -22 سي -30. فهمتوا؟ دونك لو ريسونتي هو اللي مهم، هو اللي خاصك تعرفوا. و فريمون كتحس ب -30 -20. دونك يفو سابيي بور. دائما حنا ولفناها هذه قبل ما نخرجوا من الدار، ضروري كنشوفوا لا تمبيراتور، كنشوفوا لو فون منين جاي وشحال من كيلومتر فيه باش نعرفوا راسنا اشنو غنلبسوا. ليفير فيه كلكو غالير، كنعيشوا فيه كلكو غالير. و باغمي هاد لي غالير نزيد نقرب شويه هنا. و باغمي هاد لي غالير اللي كنعيشوا في ليفير هو انك ديريجي الطوموبيل كل صباح. والمشكله بارفوا ما تتكونش لا نيج رطبه سهله باش تحيد، كتكون لا غلاس فوق الطوموبيل. راه سي ديفيسيل. بيان سور خاصك تشري واحد الماتيريال باش تتكرر الثلج ايطو. خاصك تحيد لا نيج من الطوموبيل، خاصك تحيد لا نيج من الدروج، من الدخله ديال الباب. هذيك سي اون غالير. انا غنخليكم مع هاد لا فيديو نوريكم غير كومون سا سباس. درت لكم واحد لا بيتيت فيديو برا تشوفوا كومون سا سباس، اشنو كندينيجيو واشنو كنحيدو. وحده من لي غالير اللي تيكونوا في الثلج هما الطوموبيلات. يفو لي دينيجي كل نهار وعلى حسب اش من ثلج طايح. مي لا ماجوريتي راه غتلاحظوا هاد لي باغيير كلشي اللي عنده في هاد لي زون هكا عندهم لي ميزون في هاد لي غتلاحظوا بلي كاين بزاف هاد لي باغيير هكا، شي زرق شي صفر شي احمر. شوفوا كلشي دايرهم، كلشي الناس دايرينهم، كلشي دايرينهم هادو. سي كلشي كيكون داير كونطرا مع واحد الشركه اللي كتجي. ها نتوما شفتي لو دينيجمون، كتجي كدير لك لو دينيجمون ديال هاد لابارتي هادي كلها اللي كتكون فيها الطوموبيل.
كيدينيجيوها كلها. الا ما لقاوش الطوموبيل كيدينيجيو حتى للراس. لقاو الطوموبيل تيدينيجيو حتى للحد ديالها. بحال اكزومبل حنا البارح دينيجاو ولقاو الطوموبيل راه دينيجاو غير حد هنا. هادشي كله حيدوه، سورتو ملي كتكون اون غروس طومبيت ولا تلج بزاف راه كيحيدوا كيجيبوا دي تراكتور كبار تيكون لاصق فيهم واحد لا ماشين لور كتاسبيري لا نيج وكتخرجوا كتلوحوا في الجنب. دونك كتنفع بزاف حيت ما يمكنش باغفوا الرويد كيتبلوكاو ديال الطوموبيل ما كتقدرش تديماري الطوموبيل وتمشى بها. ضروري خاصك دير كلشي دايرينها. ها نتوما شوفوا هادوك الصفرين لهيه هادو زرقين. شو السيد كيدير الفوتينغ اون بلان نيج. ها نتوما هادو الصفرين كاينين بزاف، حنا درنا الزرق. فريمون كتعاون. ما كيدينيجيش لك كلشي. دابا باغ اكزومبل هنايا هادشي كله خاصني ندينيجو سوا انا سوا راجلي. مازال دابا راه الدروج خاويين مولفين. الدروج تيكونوا عامرين. كتحطي رجلك واعره للدراري كيغرقوا في لانيج وما كيعرفوش فين يحطوا رجلهم، واش هاد الدرجه ولا هادي ولا هادي، باسكو كيكون كلشي عامر. كتقدر تحط رجلك وتمشي تزلق. دابا مازال هنا راه الثلج ما كتيرش، راه ما عامرش، راه ماشي بزاف. دونك راه هادشي هذا ما غاديش دابا ندينيزيه صافي. راه ودابا اليوم النيت راه تيطيح دابا الثلج ثاني مازال. دونك ولكن الثلج رقيق كيدوب زعما خفيف بحال الملحه ماشي غليظ داك الثقيل اللي كيبقى بزاف. بون نكمل معكم لا فيديو. حاجه اخرى خاصكم تعرفوها سي كو كندا كبيره، ليسباس فيها كبير بزاف. دونك البرد ولا التمبيراتور كتختلف بيان سور من زون لزون. كل ما طلعتي فيغ لو نور كل ما كتكون لا تمبيراتور طالعه بزاف. باغ اكزومبل كيبيك، لا فيل دو كيبيك بارده على مونريال وبارده على لا ريف سود اللي انايا فيها. دونك كل منطقه في كندا كتختلف لا تمبيراتور ديالها. زعما ما يخلعكمش ليفير ديال كندا، ما يخلعكمش البرد والثلج ايتو، راه سي سوبورطابل طونكو نتا لابس مزيان موجد راسك ليه نهائيا ما عندك مناش تخاف. حاجه اخرى اللي بغيتكم تعرفوا واللي هذه حاجه شويه خاصكم تحضيو منها بزاف لا نتوما لا وليداتكم، هو كيكونوا دي بيريود كيلكو جور في هاد ليفير، في هاد لا بيريود ديال ليفير تيكون فيهم لو فيرغلا. كنسميوه لو فيرغلا، سيتادير كتكون اون كوش فوق الارض طريق وشانتي ايتو، كتكون واحد لاكوش ديال لا غلاس، كتكون اون غلاس تحت الثلج داب تحت فوق منه الشتا، كتكون هذيك لاكوش بحال شي دجاجه رقيقه هكذا، كتحط عليها رجلك كتزلقك. فريمون خطيره هذيك، خاصكم تحضيو معاها. بارفوا كتقدر تنوض بكري ولا تنوض في الليل تخرج عندك غير ان بتي تروك افير حتى كتصدق لا يسر طايح مهرس. الناس بزاف كيتهرسوا بها، الناس بزاف كيوقع لهم بزاف د الحوايج بها. بيان سور هنايا ملي كتكون حيت سي دونجرو كيعلموك جوستومون باش ما تديش الوليدات ليكول، باسكو كيحبسوا القرايه كيحبسوا الخدمه كيحبسوا كل شيء. ما يمشي حتى شي واحد لا الخدمه لا المدرسه حيت سي دونجرو كو سوسوا للناس كو سوسوا للسوغان كو سوسوا لي زانيمو، كلشي كيزلق يطيح الله يسر توقع شي حاجه. الطوموبيل ما تفرانيش لك، او لا الا فرانيتي مجهد شويه تقدر تدور بك ولا الله يسر يوقع شي حاجه خايبه. دونك هما ايزيفيت هادشي كله، كيعلموك بيان سور لا راديو لا تيلي ليكول كيصيفطوا لك دي زيميل بور ايفيتي انك تحرك هذيك لا جورني. ماشي دائما كتكون كيلكو فوا، وبيان سور الواحد يحضر راسو فيها. كاينين دي زاستوس افير سي كو كتشري واحد لو ما عرفتش شنو سميتهم، مي بحال دي كرامبون كيلصقوا في الصباط لتحت، كتلصقها في الصباط كتشد لك الصباط وكيكون فيها الحديد هنايا باش الا تمشيتي فوق هذيك لا كلاص كتهرسها باش ما تزلقكش وكتقبض في الارض وكتقدر تمشى. ولكن يفو لي سوبورتي و يفو سافوار لي مانيبولي. بحال دابا الدراري الصغار ما يعرفوش ليهم
دونك اون ايفيت اننا نخرجوهم كاع باش نتهناو ديغون هذيك لا جورني. جو بونس كو درت لو تور، وكنتمنى ان هاد لا فيديو تكون عجباتكم. وإلا عجبتكم ديروا لي لايك، كومونتي، ابونيفو، بارطاجيو بيان سور بالنسبه للناس اللي محتاجين ياخذوا شي معلومه على كندا ولا اي حاجه. وانا كنقول لكم نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو بروشين. باي.